السلام عليكم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد فلا كما تعودنا نقضي هذه اللحظات مع شرح كتاب عمدة الأحكام. والغرض يأخذ هذه الدروس كما علمنا من كتاب عمدة الأحكام. الشيخ اشترط في بداية الكتاب أنه سيجمع الأحاديث من البخاري ومسلم، يعني حديث كتاب عمدة الأحكام كلها من البخاري ومسلم ما عدا بعض قليل أو عدد قليل من الأحاديث. فإيه الغرض يا إخوة من إحنا ندرس هذه الأحاديث، أحاديث الأحكام، لأجل أن نعبد الله عز وجل بها. يعني تاخذ الحديث وكنت تشوف الحديث ده إزاي تنفذ إيه، كيف تقوم بتنفيذ هذا الحديث. يعني مثلا احنا تكلمنا عن سنن الفطرة، خلاص، وقلنا إن من سنن الفطرة السواك، وعلمت فضائل السواك وأن النبي صلى الله عليه وسلم يا إخوة في آخر حياته، آخر لحظات النبي صلى الله عليه وسلم من الدنيا، عندما دخل عليه عبد الرحمن بن أبي بكر نظر إلى مين؟ إلى السواك، فأخذته السيدة عائشة وطيبته وهيئته للنبي صلى الله عليه وسلم، فاستنى به، يعني استاك الرسول صلى الله عليه وسلم، وكان آخر استاك جيدا، ثم رفع يديه إلى السماء فقال إيه؟ بل الرفيق الأعلى، بالرفيق الأعلى ثلاثا ثم قضي أو قضى، يعني مات النبي صلى الله عليه وسلم. يبقى حرص الرسول صلى الله عليه وسلم على السواك، يبقى ما يجيش وقت أنت تقول والله أنا ما فيش سواك فين؟ معي. لذلك الرسول قال لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك عند كل صلاة. حرص الرسول يا إخوة، هل المولى عز وجل يختار لنبيه صلى الله عليه وسلم إلا أفضل شيء؟ تكلمنا وقلنا أن من سنن الفطرة حلق العانة، الشعر الذي يحب بالفرج الذكر أو فرج المرأة. تكلمنا عن نتف الإبط، قص الأظافر، تكليم الأظافر. قلنا يا إخوة هذا الأمر لابد يكون كامل، أقصى مدة. الرسول وقت للصحابة ما يمر عليك أكثر من 40 يوم إلا لابد أن أنت تكون إيه؟ يقول الإنسان يا إخوة نتف إبطه أو قلم أظافره أو حلق العانة. قلنا أن الرسول صلى الله عليه وسلم أيضا أمرنا أن نأخذ من شاربه، نوع في اللحية. يبقى تحاول تستطيع يا إخوة الإنسان من أن يجتهد في تنفيذ هذه الأمور. ثم بعد ذلك تكلمنا عن قضاء الحاجة، وذكرنا آداب بقضاء الحاجة. هذه الآداب يا إخوة من نذكر بعضا منها عشان بس كده بإذن الله. لما آداب قضاء الحاجة أن يقول عند دخوله بسم الله، أن يقول عند دخوله بسم الله. عند دخوله إمتى؟ يعني بعد ما يدخل ولا قبل ما يدخل ولا أثناء دخوله الخلاء؟ متى يقول يا إخوة؟ عند دخوله، قبل الدخول، عند إرادة دخول الخلاء. أنت قاعد في البيت مثلا تذاكر مثلا وأردت أن تدخل الخلاء، خلاص طالما أنت أردت وقمت أن تدخل بسم الله اللهم إني أعوذ بك من إيه؟ من الخبث والخبائث. ما فائدة التسمية يا إخوة هذه؟ ما فائدتها؟ الرسول صلى الله عليه وسلم قال إن هذه الحشوش محتضرة، حشوش اللي هي إيه؟ الخلاء وراء المياه هذه. إن هذه الحشوش إيه؟ محتضرة. يبقى الإنسان، والرسول قال ستر ما بين عورة بني آدم وبين أعين الجن أن يقول بسم الله. يبقى حتى لا يرى الجن عورتك تقول بسم الله إذا أردت إيه؟ إذا أردت دخول الخلاء. هذه الحشوش محتضرة، أماكن مسكن للشياطين والجن. يبقى نقول بسم الله عند إيه؟ عند إرادة الإيه؟ عند إرادة الدخول. عرفنا إمتى نقول بسم الله؟ اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. إيه المراد بالخبث يا أشرف النار؟ هو الجسد، وممكن هو يأتي بلفظ الخبث وهو ذكر. تنفع الخبث ولا الخبث؟ تنفع دي وتنفع دي. الاثنين، الخبث والخبائث. خلاص، الخبث اللي هم ايه؟ ذكران الجن، والخبائث هي إناثهم. طبعا الخبث ده كل شر، كل كفر مثلا، كل شر. خلاص، والخبائث أيضا.
يبقى انت ايه؟ اللهم اني اعوذ بك من الخبث والخبائث، او الخبث والايه؟ والخبائث. دي عند امتى؟ عرفت تقول امتى هذا الكلام؟ طب من نفذ يا اخوانا الكلام ده؟ من ينفذ هذا الكلام ويعلمه النفس ويعلمه الاولاد؟ ما الحديث دي عشان خاطر نعمل ايه بيه؟ نبتدي يا اخوانا نطبق هذا الامر وتلزم نفسك. تلزم نفسك واسال نفسك انت. انا والله ورايا واجبات لابد، هل انا قلت الكلام ده؟ ما اتعلمت الحديث اهو. ونقدر نتعلم الاحاديث ومن يطبق يا اخوانا؟ نجيب ناس ثاني، امه ثانيه غير امه النبي عشان نطبق الاحاديث. بعد كده من آداب دخول الخلائق وتقديم الرجل اليسرى عند الدخول واليمنى عند الخروج. الدليل على كده ان انت لما تدخل تقدم مين؟ اليسرى، ولما تخرج تقدم اليمنى. ما الدليل على ذلك؟ كل حاجه بدليل. والنافع ان الرسول صلى الله عليه وسلم كان يحب التيامن في اموره كلها، تنعله وترجله وظهوره. يعني ده هذا كان غالب عند النبي صلى الله عليه وسلم. الشيء الحسن الكويس يعمله بمين؟ باليمين. خلاص؟ يبقى انت عندما تعطي انسان تعطيه بمين؟ باليمين. طب شيء يا اخوانا هذا دائما كان حال الرسول صلى الله عليه وسلم. بتدخل برجلك مين؟ شيء طبعا بواحد يقول لك يعني يا شيخ احنا اليمين الشمال، ادخل يا ابني باي حاجه، ها؟ وانت دخلت برجل الشمال وخرجت باليمين انت بتعمل ايه كده؟ فطبق السنه. طبق سنه النبي صلى الله عليه وسلم. لكن هو يقول لك يعني انتوا وقفتوا على الكلام ده، ادخل يا عم باي رجل. وعند الاكل يقول لك ايه؟ اقول لك تاكل بايدك الشمال عشان خاطر ده الاتيكيت، وده هو الايه؟ قلت سنه مين ان شاء الله؟ سنه مين؟ كفار؟ سنه الشيطان؟ وتقول لي سيب سنه النبي صلى الله عليه وسلم. لا، ده انا سنه النبي رسول الله عضوا عليها بالنواجذ. ما شفتش سنه للرسول صلى الله عليه وسلم. يبقى انا دخلت الخلاء يا اخوه، قلت بسم الله اللهم اني اعوذ بك من الخبث والخبائث، ودخلت برجلي الشمال، انا داخل اخذ حاجتي باخد حسنات. داخل اخذ حاجتي وانا ايه؟ وانا باخد حسنات. بعد كده يا اخوه الامر الثالث الابتعاد عن انظار الناس. ده اذا كان فين؟ في الخلاء. تبتعد عن مين؟ عن انظار الناس. طب في البيت هغلق الباب، ما هوش فتح الباب ولا حاجه. بتغلق ليه؟ تغلق الباب. ابتعاد عن مين؟ عن انظار الناس. بعد كده يا اخوه في الامر الرابع لا يرفع ثوبه حتى يدنو من الارض. وانت هتاخد حاجتك في الخلاء، صحراء مثلا ولا حاجه، امتى ترفع ثيابك؟ عندما تبدا تنزل ترفع ايه ثيابك. هقول ما هتاخد حاجته في الخلاء وترفع هدومه من ايه؟ من قبلها ب 10 كيلو. واحد ماشي كده ما ينفعش. السنه يبقى ايه؟ عندما تبدا النزول تنزل، وهذا الحياه. هذا الاسلام الرسول قال لكل دين خلق، ودين الاسلام وخلق الاسلام الايه؟ الحياه. دي طبيعه في المسلم. تجد المسلم عنده حياء. المسلم ما عندوش حياء. اما الرسول ما قالش كده، قال لكل دين خلق وخلق الاسلام الحياه. بعد كده يا اخوه ايضا الا يستقبل القبله ولا يستدبرها. تاخذ حاجتك يبقى لا تستقبل القبله ولا ايه؟ ولا تستدبر. قلنا يا اخوانا هذا وقع فيه خلاف كبير بين العلماء، والراجح يقول في انه على عمومه تستقبل القبله ولا تستدبرها. يعني انت مثلا بتجهز مسكن، تعمل شقه لسه، اول ما تيجي تعمل تكون انت تخلي بالك، انت تروح تسال فين القبله ازاي عشان تعرف انت بقى تصلي ازاي. تسال انت القبله لاي جهه حتى لا استقبلها، وحط اعمل قاعده مثلا ولا حاجه، بقى احاول ان انا ايه؟ لا استقبل القبله ولا استدبرها. طب سكنت ولقيتها موجوده كده خلاص. لكن يا اخوانا انت بتبدا مسكن تعمل يبقى انت تتحرى هذا الايه؟ تتحرى هذا الامر. طب انا في الخلاء يبقى لا تستقبل القبله ولا ايه؟ ولا تستدبر القبله. ايضا اخوتي في الله الامر السادس الا يتخلى في طريق الناس وظلهم. لو انت عارف في مكان الناس بتقعد فيه، في طريق الناس بتمر فيه، لا يجوز ان انت تاخد حاجتك فين؟ طب في ناس اخوانا يعمل اكتر من قضاء الحاجه، واخذ معها زباله ولا حاجه في طريق الناس ويرمي مكان الناس قاعده فيه يلقي فيه. ما ده هذا زي ايه؟ هذا مثل قضاء الحاجه، يمكن اشد كمان. يبقى لا يتخلى في طريق الناس ولا في ظل مكان الناس موجوده فيه، لا يتخلى. ايضا اخوتي في الله
ألا يمسك ذكره بيمينه ولا يستنجي به. لا يمسك ذكره بيمينه ولا يستنجي به. هذا يا إخوة الأمر، لا يمسك ذكره بيمينه ده أثناء البول. أثناء مين؟ أثناء قضاء الحاجة. المسك الذكر باليمين الرسول قال إنما هو بضعة منه، وبضعة منه. يبقى لو مسك ذكره بيمين بس احنا في قضاء الحاجة لا يمسك ذكره بيمين أثناء الايه؟ أثناء البول. خلاص يا إخوة؟ بعد كده 8 الأمر الثامن ألا يستجمر بالعظم ولا الروث. لا يستنجي بعظم ولا بمين ولا بالروث. ليه يا اخوانا العظم والروث؟ لماذا العظم والروث؟ لأن العظم ده طعام إخواننا من الجن. الرسول لما التقى بالجن فسألوه الطعام فقال كل ما ذكر اسم الله عز وجل عليه. يعني أنت لو جيت تاكل كده عظم وقلت بسم الله تاكل أنت، وبعد ما تلقيها يصبح طعام لإخوانك من الجن، جن المؤمن مسلم، يعود أوفر ما يكون لحمه. طب الروث لماذا؟ قال والروث هذا طعام من دوابهم. والرسول لما جاء له بروثة قال إنها رجس، يعني إنها إيه؟ نجس. يبقى لا يستنجي بمين؟ بعظم ولا بإيه؟ ولا بروث، بخشب ورق، كل هذا يجوز. أيضا إخوتي في الله التاسع ألا يبول في الماء الراكد. ألا يبول فين؟ في الماء. ليه الماء؟ الماء هذا لا يبول الإنسان في إيه؟ في ماء أو في هذا لا يجوز. 10 إخوتي في الله أن يقول إذا خرج يقول إيه؟ غفرانك. كوي ثاني الحمد لله الذي أذهب عني. صحيح الكلام ده؟ لا، هذا ضعيف، هذا الحديث ضعيف. يبقى تقول بسم الله عند الدخول وغفرانك عند مين؟ ليه بتقول غفرانك عند الخروج؟ انت عملت ايه في الخلايا؟ صالح الشيخ. نعم صالح اتفضل. قال على ذكر الله. حد في حاجه ثانيه ايه؟ ابن القيم قال يا اخوه، قال يعني كلام طيب جدا في الكلام ده. هل ان الانسان يا اخوه عندما تدخل الانسان ياخذ حاجته، هذا الذي في بطن الانسان هذا بيؤذيه، بيثقل بدنه، يثقل ايه؟ بدنه. فلما خرج يقول غفرانك ليه؟ يقول يعني انا كما دخلت قضيت حاجتي فربنا خفف عني الاثقال التي كانت في جسدي، تؤذي جسدي، ده انا كمان معايا ذنوب، الذنوب هذه ايه؟ بتثقل الروح. لذلك ماذا يقول؟ يقول غفرانك، يعني يا رب كما خففت عني هذا الايه؟ وازلت عني هذا الاذى فازل عني الذنوب ايضا، ازل عني الايه؟ الذنوب والمعاصي. خلاص يا اخوه؟ يبقى خرجت تقول ايه؟ تقول غفرانك. اسال نفسك كده النهارده عملت الكلام ده النهارده؟ كل دي سنن، ده في قضاء الحاجه. في قضاء مين؟ قضاء الحاجه. عشان تعرف ان احنا في الاسلام مش محتاجين حاجه لحد ابدا. كل حاجه علمكم نبيكم حتى ليه؟ حتى القراءه، حتى كيف تقضي حاجتك علمنا صلى الله عليه وسلم. هذا اخوتي في الله الا يستصحب ما فيه اسم الله. ما تاخدش معك مصحف حاجه فيها اسم الله عز وجل الا لضروره. طب المصحف محسوب بره هيتسرق. هذه ضروره، هذه ايه؟ هذه ضروره. خلاص يا اخوه. ايضا ما حكم البول قائما؟ ان يبول الرجل قائما حكمه؟ لا عارف يرفع ايده معلش. قول يا محمد. جائز. دليل؟ نعم، في حديث حذيفه رضي الله عنه قال اتى النبي صلى الله عليه وسلم سباطة قوم فبال واقفا. الرسول بال ايه؟ بال واقفا. لا يا اخوه. طب حديث سيدة عائشة قالت من حدثكم أن النبي صلى الله عليه وسلم بال واقفا فلا تصدقوه. هذا حديثه صحيح برضه. تفضل يا شيخ. لأنها كانت تعلم أن لا يحدث في بيتها لكن خارجا. نعم، لم تره في خارج البيت لكن رأته في إن في دلالة يا إخوة إن سيدنا جابر رضي الله عنه بيحدث عن أمر إيه؟ عن أمر شافه. أتى النبي صلى الله عليه وسلم سباطة قوم فبال إيه؟ واقفا. يبقى دلالة المنطوق أقوى من دلالة المسكوت عنه.
باجي انا اقول لك عبد الله ده انا ما شفتش عبد الله في المسجد، ما رايته في صلاه العشاء معنا في المسجد الحرام. واحد تاني يقول لك ده انا شفت عبد الله صلى بجوار. عبد الله صلى ايه؟ انه اقوى في الدلاله؟ قال لك صلى بجوار. ليه؟ لان التاني ممكن تكون ما شفتوش اصلا. خلاص هو دخل فما خدتش بالك منه. يبقى يجوز، لكن ايه؟ لكن القعود افضل. يجوز البول والقعود، لكن القعود افضل. بعد كده احنا تكلمنا عن مين؟ بعد كده اتكلمنا عن الوضوء. خلاص تكلمنا عن ايه؟ عن الوضوء. اول حاجه في الوضوء ايه يا اخوه؟ اول حاجه في الوضوء نعملها اول حاجه النيه. جزاكم الله خير. فالنيه هذه ايه؟ اول عمل. اول حاجه النيه تنتبهوا ان انت ايه؟ طب النيه دي اول اتلفظ بيها، لأنه يعني نويت الوضوء لصلاة الظهر، خلاص، عشان أصلي في مسجد الحرم، خلاص، في سنة 1433. حكم التلفظ بالنية بدعة، أن الرسول ما فعله النبي صلى الله عليه وسلم. لكن أنت دخلت الميضة وتعمل إيه ضيق؟ تحط نية داخل قلبك، فلا يجوز أن أنت تلفظ مين بالنية، تلفظ بالنية هذا بدعة. بعد النية يا إخوة، بعد النية ايه؟ اللي عارف يرفع يده معلش عشان مش عايزين الاجابه كده خالص. احد تسميه. فبعد النية تسمي وليه تقول بسم الله. طب انا في الحمام لا اسمي في نفسي. خلاص يسمي فين؟ يسمي في نفسي. طب التسميه دي يا اخوانا حكمها ايه؟ ولا ابو استحباب. ما الدليل على الاستحباب؟ الرسول يا اخوه بيقول ايه؟ يقول النبي صلى الله عليه وسلم: لا صلاة لمن لا وضوء له، ولا وضوء لمن لم يذكر اسم الله عليه. فلا صلاة لمن لا وضوء له. تنفع صلاة بدون وضوء؟ كذلك لا وضوء بدون ايه؟ لمن لم يذكر اسم الله عليه. فبعض العلماء قال لك يبقى التسمية واجبة، فرض يعني. التسمية ايه؟ فرض. طب انا نسيت قبل كده، ما قلتش كنت اذكر، خلاص ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا، طالما نسيت لا تؤاخذ عليه. لكن يا اخوه الامر ايه؟ الخلاف في تصحيح الحديث وتضعيفه. تصحيح الحديث وايه؟ وتضعيفه. وقال من قال بانها مستحبه وليست واجبه، قالوا ان الصحابه كلهم اللي ذكروا وضوء النبي صلى الله عليه وسلم ما ذكروا مين؟ تسميه. لكن ان صح الحديث يبقى التسميه واجبه بدون خلاف، ما في خلاف. يبقى عود نفسك اول تبدا الوضوء النيه، وبعد كده ليه؟ وبعد كده التسميه. بعد التسميه غسل اليدين. ليه؟ فين؟ اسمه مين دول؟ مرفقين. غسل اليدين المرفقين. ومبدا غسل اليدين المرفقين سواء اللي عارف يقول رصغي. دول يا اخوانا اسمهم ايه؟ اسمه رصغي. وتغسل ايدك لمين؟ الى الرصغي. خلاص غسلت ايدك. اذا كان الانسان يا اخوه استيقظ من نوم الليل، استيقظ منين؟ وتنايم، استيقظت عايز تتوضا، هتوضا من اناء، تعمل ايه؟ تاخد ماء الاول، تغسل ايدك قبل ما تغمسها في الاناء، قبل ما تغمس الايه؟ ايدك فين؟ في الاناء. بتاخد ماء كده بالخارج، طب لكن تضرب في الحنفيه، خلاص اغسل ايدك في الحنفيه الاول. طب بعد غسل اليدين الى ايه؟ الرصغي. عرفنا يا اخوان دول اسمهم ايه؟ الرصغي. بعد كده مضمضه والاستنشاق. حكم المضمضه والاستنشاق واجبه. ما الدليل انها واجبه؟ لانها من الوجه. سوره تبارك قال: يا ايها الذين امنوا اذا قمتم الى الصلاه فاغسلوا وجوهكم. الفم ده ان شاء الله فين؟ في الرجل. والانف دي فين؟ في الوجه. وان الرسول صلى الله عليه وسلم قال: وبالغ بالغ في المضمضه والاستنشاق الا ان تكون ايه؟ الا ان تكون صائما. كون اللي امر بالمبالغه قالوا هذا بانه ايه؟ بانه واجب. خلاص، لان الانف والفم منين؟ من الوجه. خلاص يا اخوان. طيب كيفيه المضمضه والاستنشاق؟ ما احنا كلنا بنتمضمض والانسان يتمضمض ويستنشق، لكن وضوء النبي صلى الله عليه وسلم، ما الرسول قال في حديث: من توضأ نحو وضوء هذا
موضوع النبي صلى الله عليه وسلم. ثم قام فصلى ركعتين لا يحدث فيهما نفسه إلا غفر له ما تقدم من ذنبه. شوف أهمية الوضوء اهو. توضأ وضوء النبي صلى الله عليه وسلم وتصلي ركعتين لا تحدث فيهما نفسك، تعش على تسرح ولا تركز في الصلاة كده. يغفر له تبارك ما تقدم من ذنبه. كيفية المضمضة تعرف فعله. هذه السنة فعل النبي صلى الله عليه وسلم. محمد تفضل. دي المضمضة تخلي الماء في الفم ومده ثم طرح، والاستنشاق جذب الماء في الأنف، والاستنثار إخراجه من الأنف. ده معروف. هذه صفة المضمضة والاستنشاق. كيف كان يتمضمض النبي صلى الله عليه وسلم والاستنشاق؟ كان يتمضمض ويستنشق من كف واحدة. تمضمض وتستنشق من مين؟ بكف واحدة. يعني تاخد ماء، تاخد جزء منه تتمضمض منه وتستنشق بمين؟ بالباقي. ثم تاخد كف تاني من الماء تمضمض بجزء تستنشق بمين؟ بالباقي. المرة الثالثة خلاص؟ يبقى كان يتمضمض ويستنشق منين؟ من كف واحدة. طب لو واحد تمضمض 3 واستنشق 3 يقول له صحيح، لكن عايز تأتي بالسنة في النبي صلى الله عليه وسلم يبقى تفعل ايه؟ يبقى تمضمض وتستنشق من كام؟ من كف واحد. خلاص يا اخوان؟ بعد ما المضمضة والاستنشاق نعم غسل الوجه. غسل الوجه. نقول غسل الوجه. غسل الوجه ده حد الوجه من فين؟ من جنبة الشعر لأسفل الزمان. لا عشرتين وزنين. لا منبت. اتفضل شيخ. الشعر نعم جزاكم الله خير. الزقنا هنا أسفل الزمان. اسفل الزقن. انت جبت حاجه كويسه. يبقى خلينا لما نقول ايه؟ حد الوجه طولا وعرضا. طولا من منبت الشعر المعتاد، لازم تجيب المعتاد دي. عشان لو منبت الشعر بس وخلاص وسكت، فاللي يسمعك لو هو اصلع مثلا ولا حاجه تلاقي راسه بدأ من فين؟ الشعر بدأ من نص الراس، يبتدي يغسل ليه؟ يغسل راسه معاه منبت الشعر عنده خلاص. ولو ما فيش شعر خالص منبت الشعر فين ده؟ ها؟ ولو واحد مثلا عنده غره شعره هنا يبقى له لا، منبت الشعر المعتاد الطبيعي في كل انسان. الى مين؟ الذقن، اسفل الذقن من هنا خلاص، من شحمه الاذن الى شحمه الاذن. يبقى ده حد الوجه طولا وايه؟ وعرضا. خلاص كده يا اخوانا؟ عايزين واحد بس ايه شيخ؟ حد الوجه منين؟ منبت الشعر بس كده؟ منبت الشعر ليه؟ منبت الشعر ايه؟ المعتاد، يعني الطبيعي في كل انسان. يبقى منبت الشعر المعتاد من هنا لاسفل مين؟ اسفل الدقن، من شحمه الاذن الى شحمه الاذن. خلاص يا اخوان؟ طيب بعد غسل الوجه اللحيه في الوجه اصلا حكمها ايه يا اخوانا في الوضوء؟ كانت كثيفة تخفف. إذا كانت يا إخوة اللحية خفيفة أو إذا كانت كثة. نعرف كثة وخفيفة إزاي؟ إيه الضرب بينهم؟ الخفيفة التي ترى البشرة من تحتها. شوف البشرة منين؟ تحت اللحية. كثة لا ترى البشرة من تحتها. طب إذا كانت كثة يخلخل تدخل صابعك فين في داخل اللحيه وتخلخل ايه؟ يقوم بتخليل اللحيه. خلاص؟ كم مرة؟ تشعر انه اروى ايه؟ اروى بشرة. لو مره واحده تكفي. اذا كانت خفيفه لا يكفي الغسل مش فقط. يبقى كده ايه؟ اكيد الماء هيكون وصل الى اللحيه. خلاص يا اخوه؟ طيب. بعد ما انتهى من غسل وجه اخوه كان النبي صلى الله عليه وسلم ياخذ كفا من ماء. كفا من ايه؟ من ماء ويدخلها تحت ايه؟ تحت حنك في اللحيه. خلاص؟ بعد ما تخلص غسالة وشك كده وانتهيت خلاص وتاخد كفه منين؟ كفه من ماء وتدخلها تحت ايه؟ تحت لحيتك وتفضل يبقى ايه؟ لحيتك. اتفضل يا شيخ. كانت السماء خفيفه لا احنا يكون لازم يصل الماء الى مين؟ البشره. نعم.
يعني حتى يظن، مش لازم نقول يعني يعني لازم يكون الماء واصل للبشره، نجيب خرطوم احنا نقول يعني حتى يظن ان الماء وصل ايه؟ وصل الى بشرته، خلاص؟ حتى انه اروى بشرته. بعد كده بعد غسل الوجه يا اخوه، بعد غسل الوجه محدش بيتوضا ولا ايه يا شيخ؟ تغسل ايه؟ كوعه. لا مش كوعه، بس مش كوعه، خلاص؟ ده احنا ربنا في القرآن كان بيقول ايديكم الى مين؟ الكوع، الى المرافق. يبقى ده اسمه ايه؟ اسمه دي ايدك لمين؟ للمرفق. طبعا يا اخوانا الخطأ اللي بيخطأ فيه الناس ان بيبدا غسل اليد منين؟ من اول الوسخين، يقول لك انا غسلت ايدي في الاول وبعدين يبدا من هنا لهنا. لا يعتبر غسل يد كده. لما يبدا غسل يد يبقى لابد يبدا منين؟ من اطراف الاصابع لغايه مين؟ لغايه الكوع؟ لغايه المرفق. طب فين الكوع؟ مش الراجل فين الكوع يا حاج؟ الكوع فين؟ ده اسمه كوع؟ مرفق. الكوع فين؟ طب بوعك فين؟ طب يقول لك انت مش عارف كوع من بوع، صح كده؟ الكوع يا اخوه العظم الذي يلي ابهام اليد. العظم الذي يلي ابهام اليد اسمه ايه؟ اسمه كوع. والعظم الذي يلي ابهام الرجل اسمه ايه؟ اسمه بوع. عرفت كوعك من بوعك؟ فين الكوع؟ العظم الذي ابهام اليد، ده الابهام، خلاص؟ ده السبابه. ليه السبابه ده؟ عشان لما واحد بيسب واحد بيشتمه بيشاور له كده فيسمى ليه؟ السبابه. وده وسطى خلصه وليه؟ خلصه. خلاص يا اخوه؟ يبقى احنا بنقول يبقى الكوع ده العظم الذي يلي ايه؟ ابهام اليد. عرفنا الكوع عرفنا ايه؟ يبقى غسل اليدين الى مين؟ غسل اليدين الى المرفقين. عرف المرفق لغايه ايه؟ المرفق داخل معانا ولا لا؟ لا يدخل معانا. خلاص. ومن السنه الانسان ايه؟ يعني يحاول ايه؟ الرسول صلى الله عليه وسلم لما اخبر كيف تعرف امتك يوم القيامه قال انكم تردون علي يوم القيامه غرا محجلين من اثار الوضوء. شوف الانسان اللي بيتوضا ويصلي هناك في يوم القيامه اعضاء الوضوء ايه؟ تنير. النبي شوف كده لو وسط مليون تطلعوا قدام ايه؟ من امه النبي صلى الله عليه وسلم. اللي بيصليش ده ما يعرف يوم القيامه. خلاص زيه زي ابو لهب وابو جهل. يعرفوا النبي ازاي؟ كيف يعرف يوم القيامه؟ ازاي يا سوق فمن استطاع منكم ان يطيل غرته فليفعل. بدل ما انت تتنور لهنا انت بتنور لهنا بس. خلاص. اعضاء الايه؟ اعضاء الوضوء. ابو هريره رضي الله عنه كان يغسل الى ابطيه. نغسل الى ايه؟ الى ابطيه. كذلك في الرجل برضه. فمن استطاع منكم ان يطيل غرته فليفعل كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. يبقى بعد غسل الوجه غسل اليدين الى مين؟ الى المرفقين. بعد غسل اليدين الى المرفقين يا اخوه ايه؟ الرجل على طول؟ لا شيخ بعد غسل اليدين الى المرفقين وانتم مش عارفين؟ شيخنا لا اخي مسح مين؟ لا الاخ لا تصحنا مسح الراس. خلاص. كيفيه مسح الراس؟ تمسح راسك ازاي؟ قول لي كده. صار ايوه. لا ما تجيبش العنق معاك. خلاص؟ يعني تروح بيها كده بس ما تنزلش تحت. لا. كان صلى الله عليه وسلم ياخذ في حالتين في مسح الراس. ولازم نعرف ايه الفرق بين المسح والغسل. الغسل يا اخوانا امرار الماء على مين؟ على العضو. لكن المسح لا، ده تبقى ايدك مبلوله ميه وتمسح. خلاص؟ يبقى مش هاخد ميه واحطها في راسي، لا يبقى ايدك ايه؟ خلاص ايدك فيها ماء خلاص بدات تمسح راسك. في حالتين. الحاله الاولى كان يبدا بمقدم راسه من اول الراس كده ثم يرجع بهما الى قفاه ثم يرجع من حيث بدا. دي واحده يبدا فيها من اول ويرجع وبعد كده ايه؟ يرجع من حيث بدا مره كده مسح راسه. طيب الحاله الثانيه ان يبدا من منتصف الراس ويمسح على كل شعر في اتجاهه في اصول الشعر يعني كده لقدام ولورا زي كده. بس بدا منين؟ من منتصف الراس ومسح كل ايه؟ اصول الشعر كل ايه؟ كل جهه على حسب ايه؟ طيب لو كان بيلبس عمامه
يلبس عمامة، بس العمامة ده تكون ايه؟ يعني يصعب فكه. يصعب فكه. على الجبل. لا، إذا كان العمامة تحيط بالرأس كلها يمسح على العمامة فقط ولا يمسح رأسه. العمامة تغطي بعض الرأس وتكشف جزء من الرأس، الجزء المكشوف يمسح والجزء على العمامة ايه؟ يغسل. طب بالنسبة للمرأة التي تلبس خمارا تمسح على الخمار قياس على العمامة. تلبس على الخمار قياس على مين؟ طيب الخمار تكون لابسها على طهارة أو العمامة تكون لابسها على طهارة؟ لا يشترط. لا يشترط. طب الرجل كان مسح على العمامة وبعد كده خلع العمامة، يصلي ولا لا؟ يصلي أم لا؟ ليه لا يصلي؟ سأل الأصل. طب أقول لك مثالا، واحد مسح راسه وبعد كده راح قال لك عدى على الحلاق بعد المغرب وراح خدها له بالموس، يقولوا له كده توضى تاني؟ طيب توضى وبعد كده اقاموا عليه الحد فقطعوا له ايده ولسه لا يزال على وضوء، يقولوا له انت غسلت ايدك يبقى الوضوء؟ لا، هو على طهارته. خلاص يبقى يظلوا عليه، يظلوا على طهارته. خلاص جزاكم الله خير، يبقى يظلوا عليه على طهارته. طيب بعد مسح الراس، بالنسبه للمراه اذا كانت لابسه خمار يبقى ماذا تفعل؟ تمسح على الخمار. خلاص. لكن بعض الراس 3 شعرات والشعرتين دول ما تمسحوا ايه؟ امسحوا برؤوسكم، الراس كلها احوط. خلاص. وارجع للسنه. المرأة تغطي الرأس والأذن معا. نعم. لا، تمسح الاذن. خلاص. والوجه لازم يجيب خد الوجه برضه، وجه الخمار مغطي نص، لا يبقى لازم تغسل وجهها كاملا. خلاص. يبقى تمسح لكن على الراس فقط. طيب بعد كده يا اخوه، بعد غسل الوجه ومسح الراس بعد كده ايه؟ لا لسه الراس، الاذنين. مسح ايه؟ الاذنين يا اخوه ايه حكمها؟ ايه حكم مسح الاذنين؟ الرسول قال الاذنان من الراس، يعني الاذن مسحها واجب، يعني الاذن واجبه ايضا، ما تفتكرش ان سنه. الرسول قال الاذنان من الراس. طيب بعد ما مسحت شعرك، الماء الذي تبقى تمسح بايه؟ الاذنين. كيفيه المسح يا اخوان؟ مسح الاذنين الابهام يا اخوه، ابهام الايد، الابهام هو ده، ده من خارج. منين؟ من خارج. والسبابه تمسح بها ليه؟ الجزء الداخلي فين؟ في الوسط. شفت كده؟ وريني كده تمسح ازاي. ايوه تمام. يبقى ايه؟ بتقول كده من ورا كده، تمام. وتقول ايه؟ تمسح هذا بالايه؟ طيب بعد مسح الاذنين غسل ايه؟ رجلين الى فين؟ استنى الشيخ بتاعنا فين يا شيخنا؟ ده اسمه مين؟ فين؟ وريني كده. تعال بص، تعال عشان اشوفك. نحن فين؟ لا مش هنا، لا احنا عايزين المكان اللي ده انت زودت كده. الكعبين. رجلكم الى مين؟ الى الكعبين. الكعبين دول العظمين اللي ايه؟ العظمين اللي في الرجل، الناتئان اللي في الرجل. خلاص؟ عايزين مفصل يعني. خلاص. ما نذكر هذا الكلمه هنا كده. يبقى العظمان الناتئان فين؟ في الرجل. دول هم اسمهم ايه؟ كعبين. طب المضرب بالكوره اسمه ايه؟ مضرب بالكوره بالرجل كده اسمه ايه؟ اسمه عاقب. اسمه ايه؟ اسمه عاقب. ده رسول قال ويل للاعقاب من النار. العاقب ده اخر الرجل، الجزء اللي فين؟ اللي في اخر الرجل، مضرب بالكوره ده اسمه عاقب. الرسول قال ويل للاعقاب من النار، لان الانسان ممكن يغسل رجله وينسى يبقى فيها مكان لسه ما وصلتوش الميه. الرسول صلى الله عليه وسلم حذر. طب الوتر اللي في الرجل اللي في اخر الرجل اسمه ايه؟ ايوه يا شيخ، اسمه ايه ده؟ اسمه العقوب. الرسول لما راى رجال ونساء ما يلبسوش رمضان ده قال معلقين بعراقيبهم. معلقين بعراقيب، بعراقيب زي الذبيحه كده، تعلق منها.
مشققة أشداقهم تسيل أشداقهم دما. من هؤلاء؟ قال هؤلاء الذين يفطرون قبل تحلة صومهم، هذا الذي لا يكمل صيامه. فملك اللي واخدها من أساسه بيدرسون شيء ده وضعه إيه؟ هذول المعلقين إيه؟ بعراقين مشققة أشداقهم تسيل أشداقهم دما، الذي يفطر قبل تحلة صومه. وأرجلكم إلى مين؟ أرجلكم إلى الكعبة. طبعا الإنسان إذا أطال رجله غسل ما في مشكلة إن هو إيه يزيد ما شاء له إيه يزيد له ما شاء له. خلاص يفهم كده. بعد كده بعد ما يخلص الوضوء يعمل إيه؟ يدعو. بعد الوضوء إيه؟ طبعا بعض الناس بتخترع وضوء يعني أدعية في الوضوء. أول ما يتوضأ يغسل يده اليمين اللهم أعطيني كتابي بيمين، يغسل الشمال اللهم لا تعطيني كتابي بشمال، أما يغسل وجهه مش عارف يجيب لك حاجة، تلاقي كل حاجة جاب لها إيه؟ جاب لها. ما في أخوة دعاء في الوضوء أبدا ولا ذكر في الوضوء إلا التسمية في أول الوضوء والدعاء في آخره. خلاص أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. هو الدعاء. الرسول قال إلا فتحت له أبواب الجنة الثمانية يدخل من أيها شاء. شوف خلي المسلم شوف الخيرات اللي أنت تتوضأ. أنت بتوضأ ما تلاقي واحد ممكن يتوضأ في 5 دقائق في 5 دقائق. قاعد يا أخوانا توضأ ماسك إيه طبعا غسل انتهت الليل. كلام في الوضوء يا شيخ خلاص يجوز. بس الكلام ما قالوش ليه؟ الإنسان لابد ان هو يتذكر يا اخوه ان كان احد الصالحين اذا اراد ان يتوضا اصفر لونه فعلت فرائسه، فلما يسال يقول اتدرون بين يدي من اقف؟ لان خشوعك في الوضوء ده هو بيأثر عليك في الصلاه. انت بتوضا كده تقعد اقتصاد في استعمال الماء السنه، انت بفتح الحنفيه على الاخر وعبال ما تتوضا تكون سايب لك نص فدان. خلاص يبقى الانسان يتقي ربه. والرسول امر النبي كان يتوضا بمين؟ بالموت. خلاص ويغتسل بالصاع. يبقى الانسان يعني اختصر في استخدام مين؟ استخدام هذا من السنه. هذا منين؟ من السنه. اختصر الانسان في استخدام الماء. بعد ما دعا الاخوه خلاص ما انتهت من ايه؟ انتهى من الوضوء. لكن في ايضا فرائض الوضوء ايضا قال العلماء عنها زي مثلا الترتيب. ترتيب يعني هو مثلا لو جيب يغسل ايده فغسل الشمال قبل اليمين هو لم يوصل السنه لكن وضوءه صحيح. لكن لازم في الوضوء يا اخوانا ليه الترتيب؟ لان ربنا ذكر هذا الترتيب في القران. شوف يا ايها الذين امنوا اذا قمتم الى الصلاه فاغسلوا وجوهكم غسله وايديكم الى المرافق. ده غسله اغسلوا وجوهكم وايديكم وبعد كده امسحوا وبعد كده ايه ارجلكم الى الكعبين. يبقى في وسط المغسولات في امر بيمسح هو ليه؟ الراس. خلاص يا اخوان يبقى في ممسوح هنا. يبقى الترتيب هذا ايه؟ وربنا لو مقصود لو كان جاب المغسولات الاول وبعد كده ليه؟ الممسوح. طيب بالنسبه يا اخوه وارجلكم في قراءه وارجلكم الى الكعبين قراءه صحيحه. طبعا قراءه وارجلكم هنا قلنا فامسحوا برؤوسكم. لو قلنا وارجلكم يبقى ارجلكم معطوفه على المغسول برجل تغسل. طب لو قلنا وارجلكم امسحوا برؤوسكم وارجلكم الرجل تمسح معطوفه على مين؟ على الممسوح والراس. طبعا ده اخونا اللي بياخد بيه الشيعة. الشيعة لا يغسلون ارجلهم. الشيعة ما بيغسلش شيء. الشيعي لا يغسل رجله يمسح عليها فقط. لكن احنا بنقول اهل السنه ان الرجل تغسل. اذا كنت لابس جورب او خف تمسح. يبقى انت تاخذ بقراءه وارجلكم اذا كنت ايه؟ لا تلتدي جوربا فتغسل الرجل. لابس شراب ولا جورب فتمسح على مين؟ تمسح على الرجل. بالنسبه للتيمم خلاص يا اخوه التيمم لسه ما خدوش عن محمد.
بس التيمم الانسان بيغسل يا اخواننا يديه الى الرزغين ووجهه بس، يمسحهم بالتراب. خلاص؟ امسحوا بايه؟ وجوهكم وايديكم. ايدينا ايد لغايه هنا بس. تيمم ايد خلاص يضرب يمسح. الضربه الثانيه وجه كده خلاص انتهت يمين التيمم. نضع التيمم. بعض الناس يقول لك تاخد ضربه بالشمال وبعد كده تبدا بمين؟ بالجزء الصابع دي تاخد مين؟ الجزء اللي تحت والتفريغات وترجع بيها كده، وبعد كده الناحيه الثانيه دي تجيب مين؟ الجزء الظاهر، وبعد كده الصباع ده تخلل بيه. فين الكلام ده؟ فين الكلام ده؟ ربنا قال فامسحوا بوجوهكم وايديكم. اليد يا اخوانا لما تذكر في القران الكريم يقصد بها ايه؟ والسارق والسارقه فاقطعوا ايديهما. اليد فين؟ بنقطع يد السارق من هنا يا اخوانا؟ بس لغايه الرزق هنا. ما نجيبش للسارق يعني من داعت، لا. الايد لما تذكر يبقى يقصد بها لمين؟ الى الرزق. خلاص يا اخوه؟ طيب بالنسبه للغسل تكلمنا عن الغسل. صفه الغسل يا اخوانا غسل النبي صلى الله عليه وسلم. الانسان يا اخوه ان جامع اراد ان ينام بعد الجماع من السنه، كل ده من السنه، يتوضا ثم ينام. يتوضا ثم ثم ينام. طيب وايضا من السنه انه يغتسل، هذا اول. وايضا من السنه انه ممكن ينام دون ان يتوضا ولا يغتسل، لان هذا النبي صلى الله عليه وسلم فعل، جامع فنام ولم يمس ماء. يبقى الثلاث امور ايه؟ جائز. يجوز ان تغتسل بعد خلص، هذا افضل طبعا، يتوضا، او ان هو ايه؟ يجوز ايضا ان ينام على، لكن الانسان ينام على وضوء هذا ايه؟ هذا افضل. بس هذا ايه؟ طيب بعد ما نام مثلا او جامع وانتهى من الجماع اراد ان يغتسل، ماذا يفعل؟ اول حاجه يغسل يديه. يبدا ايه؟ يغسل يديه. في نية بعد ما غسل النية نية خلاص النية، وبعد ذلك يغسل ايه؟ يغسل يديه. يفيض الماء بيده اليمنى على مين؟ على اليسرى، ويغسل فرجه مكان الايه؟ يزيل الاذى عن مداكيه. خلاص ياخذ ماء يغسل مين؟ اماكن ايه؟ بيده بيد اليسرى. ثم بعد ذلك بعد ما ينتهي يغسل يده مره اخرى، يغسل يده بصابون. خلاص ما فيش صابون كان في الايه؟ في حائط او جدار. خلاص يبقى الانسان غسلت ايدك الاول، وبعد كده بدا ازال الايه؟ الاذى عن مداكيره، بعد ذلك غسل يديه ايه؟ مره اخرى، ثم يتوضا وضوءه للصلاه. غير ان العلماء قالوا هل يغسل رجليه او لا يغسل، خلاف يعني. من قال يغسل او ايه؟ يعني يجوز ان هو ياخر غسل رجليه الى اخر الغسل، ويجوز ان هو ايه؟ ان يغسل رجليه. يبقى يتوضا وضوء كامل. خلاص زي ما احنا ايه اخذنا الايه؟ اخذنا الوضوء. بعد ما توضا وانتهى من الوضوء كان ياخذ بعضا من الماء، قليل من الماء يعني، فيضعه على بشرته حتى يظن انه اروى بشرته. تاخذ شويه ميه كده قليل في ايدك، وبعد كده ايه؟ تضعهم وتقعد تدلك ايه؟ الشعر، يشعر ان الماء ايه؟ واصل الى مين؟ الى البشره. بالنسبه للمراه ايضا تاخذ بعضا من الماء تضعه على ايه؟ ثم بعد ذلك يفيض على راسه ثلاثا. يفيض على راسه ايه؟ ثلاثا. معك كوب ولا معك دش معك، الدش ده تاخد الدش وخلاص. بس احنا يتوضا وبعد كده ايه؟ اخذ بعض الماء اروى بشرته، وبعد كده داخل تحت مين؟ الدش براحته بقى. خلاص؟ يبقى يضع ايه؟ لان الغسل يا اخوانا هو تعميم الجسد بالماء. ماشي في السكه ونزل في ترعه ونوى ان هو ايه؟ ان هو يغتسل، خلاص يغتسل. لكن احنا بنقول صفه غسل النبي صلى الله عليه وسلم. هذا يبقى بعد كده يفيض الماء ثلاثه. طب المرأة إذا كان لها ضفائر لا تفك ضفائر، تفكش ضفائر، تسكب حتى إن لم يصل الماء إليه. بس لازم تكون أخذت ماء دخلته فين؟ وصل الماء إليه. يعني حتى شوف الراوي الحديث قال حتى سيدنا عائشة قال حتى يظن
يعني مش لازم تقول والله ما يوصل لكل جزء في ثروة الرأس، لا، حتى يظن أنه أروى إيه بشرة، وبعد كده يفيض على إيه على رأسه 3 ثم يغسل إيه الشق الأيمن، ثم بعد الشق الأيسر يبدأ بالأعلى ثم إيه ثم الأسفل. يعني لما النبي كان يغسل يبدأ بمين؟ الناحية اليمين في الرأس الأول، الناحية اليمين قبل إيه؟ قبل اليسرى، خلاص، وغسل يبقى الناحية برضه اليمين قبل الإيه؟ اليسرى. بعد كده غسل إيه؟ الذراع بالذراع الأيمن قبل الذراع مين؟ الأيسر. بعد كده الشق الأيمن قبل الشق مين؟ الأيسر. بعد كده الرجل اليمنى قبل الرجل الإيه؟ اليسرى. خلاص يا إخوة؟ برضه السنة إن هو يغسل رجليه في مكان موضع غير الموضع الذي اغتسل فيه. إن هو يقف في إناء مثلا في مكان يخرج ثم يغسل رجله إيه؟ يغسل رجله في مكان آخر. خلاص يا إخوة؟ بصفة الغسل. هل الغسل اللي اغتسل كده يصلي بغسل هذا ولا يتوضأ؟ يصلي. الغسل يا إخواننا أعم من إيه؟ ولأن ورد آثار كثيرة عن السلف إن الغسل إيه؟ يعني لما سئل عبد الله بن عمر قال ومن يقول إن من اغتسل يتوضأ؟ تكون أنت اغتسلت يقول لك توضأ تاني بعد الغسل، بس لازم الاغتسال ده يكون من غسل واجب. لازم يكون غسل ايه؟ مس ذكر توضأ تاني. الغسل له دعاء. نعم؟ الغسل له دعاء. لا خلاص ما في دعاء. خلاص يا اخوان؟ لا يشترط الوضوء، لا يشترط، لأن هو اغتسل، هذا الغسل أعم من الوضوء. خلاص يا اخوان؟ حد معاه سؤال تاني؟ يبقى انت كده خدت ايه؟ خدت صوم الفطرة، لابد ايه؟ معك سواك، صوم الفطرة، سن الشارب يا اخوة، حلق الشارب. الرسول صلى الله عليه وسلم قال ليس منا من لم يأخذ من شاربه. الشارب يتاخد ازاي؟ الحلق يا اخواننا الازالة بالموس هذا ليس من السنة، هذا ليس من السنة. خلاص، لكن تنهيكم يعني تاخذوا المكنه مثلا على 1 2 بس لا يشترط، لكن ليس الحلق يا اخواننا ايه؟ ازاله، لان هذا الامام مالك عده مثله، قال حلق الشارب يؤدي. وذلك الشيخ الألباني قال ان الرسول قال ليس منا من لم ياخذ الشارب ولا من شاربه، من شاربه، خلاص، من تبعيضي، ليس كل شيء. وسيدنا المغيرة بن شعبة دخل على النبي صلى الله عليه وسلم، النبي وضع السواك تحت ايه؟ تحت شاربه واخذ ميزان على مين؟ على السواك. اهم حاجه الشفه العليا هذه تظهر، هذا انظف للانسان. ما ينفعش تقول والله ياكل هاي وتشرب والشارب بتاعه معه في الاكل والشرب. خلاص، بعد كده نطف الابط، الرسول قال نتف، والعانه قال حل، الشارب قص، شوف كل حاجة لها ايه، واللحية حل، الإعفاء اعفوا ورثوا وغفروا. خلاص يا اخوة؟ يبقى طب آخر مدة لحلق العانة 40 يوم. طب بالنسبة للفتاة 40 يوم برضه. صح، عندنا في عادات جاهلية يقول لك الفتاة ليه؟ يعني لا تأخذ شعر العانة هذا إلا عند ليه؟ إلا عند الزواج. لا، هذا مخالف للسنة، هذا مخالف للسنة. سيدنا خبيب بن علي عندما قدم يقتل قريش طلب منهم موس. ليه؟ عشان يأتي بالسنة، ده لسه هيموت، ولكن شوف المحافظة على السنة امتى؟ وقت ده انت بتفكر في ايه؟ ده انت بكرة هتقتل، بكرة هتقتل. خرجته قريش للتنعيم فقتلته، ولكن حريص على مين؟ على تطبيق السنة. يعني فعلا اخواننا احنا دلوقتي الشباب بيقول لك تقول له السواك، عارف لو قلت لك بكره طلع ماسك سواك ولا حاجه كله تلاقي كل الشباب سنه مين دي؟ سنه ابو تريكه، مش سنه النبي. ما انت ما عرفتوش عشان خاطر تقتدي بالنبي، هيجي يقول له موضه. تلاقي الشاب، انا لا شفت شاب لابس بتاع ده لقيته مقلوب، لابسه مقلوب كده، فانا اقول له يا ابني اعدله، احسن كنت تكون نسي ولا حاجه، وقلت اسكت احسن يكون ايه؟ احسن تكون موضه ولا حاجه.
فالمهم سالت بعض الشباب قال لي ده كده يا شيخ، هو ده بيجي ايه؟ بيجي مقلوب كده. يا ابني وتلبسه مقلوب ازاي؟ موضه مكسوف. طب من الموضه دي، لكن مكسوف من سنه النبي صلى الله عليه وسلم. شوف ان يقصر فيها، يقول لك اصل الناس حتى لو موضه هيمشي حتى لو قالع كده من غير حاجه غلط، يقول لك اصل موضه. لكن تلاقيه ماشي شعره كده، شعره فاق من شعر كده، ده ايه؟ يقول لك ده موضه. مسعط البنطلون مش عارف خلاص. تلاقيه مثلا بيشتري بنطلونات، بيقول لي انا اخي تشتريه البنطلون مقطوع اصلا. يعني ده مش انت يعني فاهم انت يعني تديه مثلا واحد يشتغل بيه وتقول له خد يعني ادعاكوا كده شويه في الشغل، وبعد كده ايه اخده منك البسه عشان يبقى ممكن. شو اخوانا احنا بنقلد في ايه؟ نترك الرسول قال من تشبه بقوم فهو منهم. تشبه بقوم فهو منهم. اخوانا يبقى الانسان اقتدي بالنبي صلى الله عليه وسلم. يا اخي ده انت شرف ليك ده انت قدوه النبي صلى الله عليه وسلم، مثل الاعلى. كل ما انظر بقتدي فيه في كل شيء، كل امر. عيش على السنه حتى يتوفاك المولى تبارك وانت على السنه. من يا اخو اعظم الرجال، افضل الرجال، خير الرجال؟ من خير خلق الله تبارك وتعالى؟ من يا اخوه الذي اعطاه ربنا سبحانه وتعالى الشفاعه العظمى التي يتاخر عنها الانبياء جميعا؟ كل نبي يقول انا لست له، اذهبوا الى فلان، الى ان ياتوا الى مين؟ الى النبي صلى الله عليه وسلم. المولى عز وجل حرم الجنه ان يدخلها احد قبل رسول الله صلى الله عليه وسلم. يبقى اقتدي بمين يا اخوه؟ منا يتمثل به. لكن احنا طبعا نقلد في الرسول قال تتبعون سنن من قبلكم حذو النعل بالنعل، حذو القدة بالقدة، حتى لو دخلوا جحر ضب تحرير ماشيين وراه. الموضه ايه السنه دي؟ يعني شوف الموضه كل سنه يطلعون بحاجه، وتلاقي الشيخ يقتدي بالنبي صلى الله عليه وسلم. خلاص يبقى سواك معاه لحيه وحال. هل يجوز تاخذ قبل 40 يوم؟ نعم، نحتاج تاني ذلك خذ. لكن بعد 40 يوم لم يوقت الرسول صلى الله عليه وسلم بعد ده. الوضوء انت شفت تعلمت اهو الوضوء، حاول تلزم نفسك. والله يا اخوانا عارف هو انت بس حدك بس اسبوعين ولا حاجه تلاقي نفسك كده خلاص انت الامور ايه يعني بقيت خلاص التزمت بالسنه، اصبحت السنه دي ما تقدرش تسيبها، التزمت بيها. لكن يقول لك اصل يا شيخ انا قاعده في الصلاه ما اعرفش اقعدها. لا اتعلم، هتتعلم ان شاء الله، واستعن بالله تبارك وتعالى. بالنسبه لقضاء الحاجه اتعلمته، ما الاداب اللي الانسان يفعلها؟ تذكر اسم الله قبل الدخول، تدخل باليد اليسرى وتخرج باليمنى، الانسان لا يستصحب معه شيء في ذكر اسم الله تبارك وتعالى، لا يستقبل القبله ولا يستدبرها، يخرج برجله اليسرى، يقول غفرانك ويستشعر ظهور غفرانك. شوف الكلام ابن القيم في هذا الامر. عرفت كيف تغتسل؟ لان والله يا اخوان لما ياتي انسان يعني اوشك على الموت 70 سنه مش عارف يغتسل، ده له عذر يعني؟ لك عذر انت وجيت تقول الله ربنا ما عرفش يغتسل؟ ما يعرف يغتسل، مش عارف يغتسل ازاي. مسلم او في بطاقه مسلم. خلاص يا اخوان نحاول ان شاء الله. وبعد كده احنا بقينا حديث واحد في الغسل، وبعد ذلك ندخل على مين؟ ندخل على التيمم. وبعد كده نتكلم عن احكام الاستحاضه، واحكام الاستحاضه مهمه بالنسبه للرجال والحيض. ويدخل الرجال في احكام بتتعلق. هتجمع زوجتك في الحيض، خلاص هتطلقها في الحيض، لازم تتعلم. وبعدين انت ايه؟ زوجتك في البيت، من يتعلم ويعلم زوجته؟ انت، لان دي امانه في عنق. الدرس بتاع الحيض والصحابه ده لازم تقعد في التعليم. خلاص الشيخ ابن عثيمين كان بيقول ده الرجال اهم من النساء، انه رجل وبيعلم مين؟ بيعلم زوجته. تعلق عليه احكام معك انت. خلاص تفضل. حلق العانه وجوب الغسل؟ حلق العانه وجوب الغسل؟ لا وجوب الغسل. وجوب الغسل احنا خدنا دلوقتي الغسل ايه؟ احتلام، إذا أنزل بشهوة، إذا جامع حتى ولو لم ينزل، هي موجودة الغسل. خلاص
إعفاء اللحية واجبة، تكلمنا فيها عندما نتكلم عن صوم الفطر. إعفاء اللحية واجب، الرسول قال اعفوا وارخوا وارجوا ووفروا، وهذا الأمر يقتضي الوجوب، ما في صارف يصرف على الوجوب أبدا. بالنسبة لإسبال الثياب، الرسول صلى الله عليه وسلم قال ثلاثة لا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. ما قال المسبلون، المسبل اللي بيطيل ثيابه. تطيل الثوب امتى؟ شفت الكعبين خليها على الكعب، ما تنزلهاش تحت. شوف انا بقول لك ايه؟ لا على الكعب او ايه؟ ما تنزليش تحت الكعب. خلاص يا اخوان؟ يبقى فوقه شويه عليه، لكن لا يزيد على مين؟ يبقى الجلابيه نازله كده تحت الاول الثياب، يبقى لا خليها على السوق. اتفضل. نعم؟ الغسل العادي هو حموم. لا الصلاة يا إخوة بالنسبة للغسل الواجب، يعني اغتسل الجنابة مثلا هذا غسل واجب يبقى يصلي بعد، لكن غسل التطيب ولا هذا لا يتوضا لازم. نعم؟ تجوز حلق العانة، نتف الإبط، تقليم الأظافر وهو جنوب يجوز، ما في شيء يمنع. ما المقصود يقول انها هم حفظوا القران الكريم؟ نعم؟ يقول انها اللي يوقف وراء الامام وهم حفظوا القران الكريم؟ نعم. نعم. بس احنا بنقول هذا ان كانوا مجتمعين، كانوا في سفر. كانوا يعني احنا بنقول يعني في الغالب الذي يكون خلف الامام مباشره هو يكون ايه؟ رجل يصف الاستخلاف. حافظ القران؟ مش لازم شرط يكون عنده فقه ويكون حفظه كده، بس يكون ما هو ممكن يكون حافظ القرآن ما عندوش فقه اصلا. ما هو ايه الغرض؟ ان الامام لو اراد ان يستخلفه، الامام احدث ويصلي وهو راكع، يعمل ايه؟ يستخلف يرجع وياخذ واحد. طب هو بيسحب فيه والثاني مثبت، بيطلعني ليه ده من الصف؟ ولازم افهم اصلا. ما انا بقول لك اهو، واحد قاعد يشد 5 6 وراه، ما فيش حد فيهم راضي يطلع. كل ما يرجع يمسك فلان يقول له طب يطلع فلان ابدا. طب يعمل ايه في الصلاه دي؟ اسابه بقى صلوا براحتكم. اعمل لكم ايه طيب؟ ما في احد عنده فقه الاستخلاف. وبعدين اللي هيطلع طب الثاني هو الامام احدث وهو راكع ويسحب واحد وهو راكع، الثاني طبعا طلع وقف وبعد كده راكع، الصلاه تبطل. تقدم وهو راكع خلاص، وبعد كده سمع الله لمن حمده المأمون يقتدوا بيه. لكن وقف وقال له انت ابدا كمل صلاتك، راح قاعد. دي الصلاه الجديده دي، ما انت كده اختلفت في ركن بدل ما انت. فلا بد يبقى عنده علم فقه، يعني يكون عنده فقه ان هو كيف يصح الاستخلاف. خلاص يفتح على الامام، خلاص الامام ناسي زي عبود برضه الفتح على الامام، يعني انا ما اراه الا بشروط، يعني كل الا يحل حراما ولا يحرم حلالا، الا يدخل اهل الجنه النار ولا نار الجنه، الا يخطأ في العقيده. خلاص يعني ما يحلش وحل الله الربا وحرم البيع، ترد. يخطأ في العقيده، لقد امن الذين قالوا ان الله ثالث ثلاثه، ترد. خلاص ماشي وقف، ترد. لكن على الماضي فضل ده نسي شكله، ده نسي فتح، ده نسي واو، ده نسي الادغام، فليس نوع الترد كده في الدنيا. لكن لفظ يقال يحيل المعنى ورد، يعني في الفاتحه والان اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم، هذا كده غيرت المعنى. مين اللي انعم؟ ربنا. لما تقول انت انعمت يبقى انت اللي انعمت عليهم ولا ربنا؟ اهدنا الصراط المستقيم، راح قال اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا يعني ايه؟ يعني ارسل الينا، اهدنا بعتنا هديه. لكن تقول اهدنا يعني رب دلنا على طريق الايه؟ على طريق الحق. خلاص. اكبر دي الزمار الطبال، يعني يقول الله اكبر. لابد الانسان يبقى ايه؟ لكن يا اخوه في امور ايه؟ في امور جب والله عليم خبير، الله سميع بصير، كله بيخطئ، كله ايه؟ خلاص. وبعدين يعني في الصلاه بالنسبه ايه؟ يعني سبحان الله لما تخطأ في ايه؟
في آية الناس تكون حافظاها. يا سلام لو أنت بتقرأ آية الكرسي وغلطت مثلا، اللي في الشارع يرد، في الشارع يرد. أنا أروح البيت عشان يقول لي الولية في البيت ده أنا رديت الشيخ النهارده، هو مش حافظ غيرها أصلا. لذلك كنت والله في مسجد قبل المسجد حق، كنت لما تصلي بصوت الروم والعنكبوت، في واحد حافظ الروم والعنكبوت، يعني هم الصوتين اللي حافظهم. أول ما تخطأ مثلا يروح يجيب لك إيه؟ من أول الروح فآمن له لوط، وأنت يعني غلطان في إيه؟ في آيتين مثلا ولا حاجة. هو عايز يجيب منين؟ من أول الروح. طب فين الخطأ اللي أنت بترد أصلا فيه؟ وبعدين الأساس أصلا مفيش خطأ. مفيش خطأ، يعني إيش بعد يقول لي معلش ما رديتها غلط؟ طب ودخلت الناس يعني لو أنت مش حافظ تعمل إيه؟ تاخد أنت بكلام. خلاص فطبعا الأمور يعني إيه الإنسان يعني. الأفضل يمين الإمام ولا شمال الإمام؟ الأفضل يمين الإمام أم شماله؟ لما نقول يا أخي الرسول صلى الله عليه وسلم إيه؟ قال إن الله وملائكته يصلون على ميامن الصبح. لكن بنقول الأفضل كلما اقترب الإنسان من الإمام هذا أفضل. يعني تجد في الصف إيه؟ الصف يبدأ منين؟ ورا الإمام على طول. تبدأ صف تبدأ من ورا الإمام. جي واحد بعدك يقف على اليمين. جي واحد تاني يقف على الشمال. جي واحد بعده يقف على مين؟ التوازي. على اليمين. 5 على اليمين و4 على الشمال تقف على الشمال. بس يكون أقرب منهم هذا أفضل. هذا كلام هذا كلام الشيخ الثاني عشان ما تنتاش. الثاني ما عشان يعني لو تعب أحمد الصف يبدأ منين؟ ورا الإمام. ده الشيخ راعي في الصف الثالث. ففي 5 من هنا وفي 3 من هنا. تبدأ منين أنت؟ تروح من ناحية 3 تبقى رقم 4 يعني عشان تبقى قريب من الإمام يعني. قريب منين؟ سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وجزاكم الله خير. إن شاء الله إخوة بإذن الله بكرة العصر كتاب التوحيد بعد صلاة العصر إن شاء الله. جزاك الله خير.